أدخل يا نبي الله، أدخل يا رسول الله، أدخل يا رحمة للعالمين، أدخل يا شفيع المذنبين، أدخل يا أبا الزهراء أدخل يا أمير المؤمنين، أدخل يا ولي الله، أدخل يا حجة الله، يا باب الحكمة، أدخل يا باب الحكمة، يا باب الرحمة، يا علي الأمين، أدخل يا ملائكة المقيمين في هذا المقام الشريف، يا مولاي تعذرني بدخول فإنك بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على السلام عليك يا أمين الأنبياء والحجة العباد، السلام عليك يا أمير المؤمنين، أشهد أنك جاءت اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك، راضية بقضائك، مولعة بذكرك ودعائك، محبة لصفة أوليائك، في أرضك شاكرة لفضائل نعمائك، ذاكرة لثواب خيانائك، مشتاقة إلى فرحة لقائك، متزمدة بحرقة يوم غزائك، مستنة بسرة أوليائك، فارقة لأخلاق أعدائك. لا إله إلا الله. اللهم إنا قلوب المخبتين إليك والهتون، وسبل الراغبين إليك شارعتون، وأعناق القاصدين إليك واضحتون، وأفئدة العارفين منك فازعتون، وأصوات الداعين إليك صاعدتون، وأبواب الإجابة لهم مفتحتون، ودعوة من ناجاك مستجابة، وتوبة من أناب إليك مقبولة، وعبرة من بكى من خوفك مرحومة، ولغاثة لمن استغاث بك موجودة، وإعانة لمن استعان بك مبذولة، وعداتك لعبادك منجزة، وزلل من استقالك مقالة، وأعمال العاملين لديك محفوظة، وأرزاقك للخلائق بيدك نازلة، وعوائد المزيد متواترة، وروائد المستضعفين محددون، ومناهل الدماء مترعة. اللهم فاستجب دعائي، واقبل ثنائي، واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين عليهم السلام، إنك ولي نعمائي ومنتهى منايا وغاية رجائي في منقلبي ومسعايا، أنت إلهي ومولاي وسيدي، اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا، واشغل من أضانا، واظهر كلمة الحق واجعلها العليا، وادحض كلمة الباطل واجعل سفلا، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا أبا البشر، السلام عليكم يا أنبياء الله، السلام عليك يا آدم، السلام عليكم يا نبي الله، السلام عليك يا نوح، السلام عليكم يا ملائكة المقيمين في هذا المقام الشريف، يا مولاي يا مولاي يا أبا الحسن، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يداي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله، يا وجيها
اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں منظور فرما پروردگار تمام شیعہ امیر المومنین اسلام کی حفاظت فرما مولا کائنات کے در اقدس پہ بیٹھ کر خدا بندہ دعا کر مولا کے جانے والوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما دشمنان اسلام دشمنان قرآن دشمنان اہل بیت دشمنان پاکستان اس کو نابود فرما پروردگار مقدس مقامات کی حفاظت فرما ہمارا والا دین کی مغفرت فرما خدا بندہ والے مقصد کے میں ان لوگوں نے ہمارے سے میں ان کے دعاؤں کو تمنا کو عرض کی خواہشات کو منظور فرما پروردگار آل محمد کے صدقے